الكائن في كل زمان أتيت إلينا على الأرض أتيت إلى بطن العذراء أيها الغي المحوي إذ أنت الإله لم تضمر اختطافا أن تكون مساويا إلا لكن وضعت ذاتك وأخذت شكل العبد وباركت طبيعتي فيك أكملت ناموسك عني أريتني القيام من سقطاتي أعطيت إطلاقا لمن قبض عليهم في الجحيم أزلت لعنة الناموس أبطلت الخطية بالجسد أعطيتني قوة سلطانك وهبت النظر للعميان أقمت الموت من القبور أقمت الطبيعة بالكلمة أظهرت لي تدبير تعطفك احتملت ظلم الأشرار بذلت ظهرك للصياد وخديك أهملتهما لله لأجلي يا سيدي لم ترد وجهك عن خزي البصر.